وشوشة. الناس اللي هي كانت بتلعب بره زي محمد صلاح ورامي ربيعه كان بره، كان في ناس، كان في مجموعه كبيره بره مصر بيلعبوا كان حياتهم كلها مسرح مصر، يعني كانوا بيتفرجوا على مسرح مصر، وهم وصلوا لنا عن طريق صحابنا اللي هنا بقى، سواء باسم مرسي مش عارف مين، كل الناس صحابنا دول اللي هنا كانوا على طول بيجوا مسرح، لان انت طول الوقت في ضغط وطوشه بيحبوا يجوا مع اهاليهم مع مراتاتهم مع عيالهم بيتفرجوا. كل الكباتن اللي في مصر كلهم يعتبر جم اتفرجوا، لان المسرح هو اللي بيفرفشهم شويه. فمن هنا ابتدينا نبقى اصحاب جدا، وخصوصا كمان احنا خلاص علاقتنا، انا معروف ان انا زملكاوي جدا وربيع اهلاوي جدا ونقعد نغيظ في بعض، فكل الحاجات دي شدتهم كمان اكتر للمسرح. عايز اقول لك بقى، صلاح وكل الناس اللي كانت بتلعب بره كانوا بيتفرجوا على مسرح مصر، كانوا هم اللي كلمونا قالوا لنا انتوا بسطونا. فطبعا احساسك ايه بقى وانت صلاح اللي مشرف مصر كلها، فاهمه، بيكلمك يقول لك ان انت بتبسطيه، فدي حاجه كانت بتبسطنا جدا. وحتى لما سافرت ايطاليا لقيت صلاح بيكلمني بيقول لي انت فين ومش عارف ايه، وعايز اقول لك سالت وانا بشتري اي حاجه فاقول لهم ام فروم ايجيبت ومش عارف ايه، يقولوا محمد صلاح، يقول لي يس محمد صلاح. كل الناس ما شاء الله في ايطاليا صلاح بالنسبه لهم يعني علم، علم عالم في ايطاليا. فانا كنت مبسوط جدا، حاجه طبعا تفرحني جدا، ولما الواحد بيعمل حاجه في المسرح تبسط حد عايش بره مصري فاحساس جميل جدا. وعايز اقول لك برده لما رحت ايطاليا والناس المصريين اللي قابلتهم كلهم فرحتهم ان هم شايفيني عندهم، مش عايز اقول لك يعني هي دي الكنز بتاعهم، هو ده سر سعادتنا بجد، ان انت تلاقي الناس فرحانه ومبسوطه. في معسكرات في المنتخب كنا بنروح نعدي نسلم عليهم، احنا كنا بنقعد نضحك ما بنقدرش نتكلم. انا عايز اقول لك كهربا وسعد سمير وصلاح، تعالي بقى شوفهم قاعدين مع بعض ومؤمن، كل الناس اقسم بالله بقول لهم انتوا ازاي مش لازم تعملوا مسرح، يعني بعد ما تعملوا ماتش وان شاء الله تكسبوا كده لازم تعملوا مسرحيه مع بعض. ضحك ضحك، لا كلهم دمهم خفيف كمان، وكلهم بيحبوا ان هم يهرجوا والحاجات دي كلها، وده بيدي تقريبا يعني الحمد لله الروح الحلوه اللي برضه ما بينهم وروح الضحك دي هي اللي بتخليهم اقوى في المطوشه طبعا. وشوشه، الموقع الفني الاول في مصر. رئيس مجلس الاداره محمود اسماعيل، الاشراف العام احمد الهواتي. www.washwasha.org